بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین، سورت آل عمران کے 17 رکوع مکمل ہو چکے ہیں. اب ہم رکوع نمبر 18 سورت آل عمران کا پڑھیں گے، تو آپ بھی شامل ہو جائیے میرے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، یہاں سے رکوع نمبر 18 شروع ہو رہا ہے. الذی نستجاب الذين استجابوا لله لله الذين استجابوا لله والرسول والرسول من بعد من بعد ما من بعد ما أصابهم أصابهم هم القرح. وقت کے ساتھ یہاں پہ اصحاب اصابهم القرح ایسے پڑھیں گے. اصابهم القرح أصابهم القرح للذي للذين
للذين للذين أحسنوا للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم أجر عظيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال له الذين قال له هم الناس الذين قال لهم الناس إن الناس दोनों लफ्जों पे गुन्ना होगा إن الناس قد جمعوا قد جمعوا لكم قد جمعوا لكم فاخشوهم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا. وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله حسبنا الله
ونعم الوكيل ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء وفضل لم يمسسهم سوء वत्तबऊ गुन्ने के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। वत्तबऊ وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله رضوان الله والله ذو فضل والله ذو فضل عظيم والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه
يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين إن كنتم मुमिनीन तीनों अल्फाज में गुन्ना करना है। वला वला यहज़ुनकल्लज़ीना वला यहज़ुनकल्लज़ीना यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊना युसारिऊना फिल कुफ्र फिल कुफ्र लन यदुर्रुल्लाह इस लफ्ज को पहले हमने पढ़ लिया है। लन यदुर्रुल्लाह शैआ युरीदुल्लाहु युरीदुल्लाहु अल्लाह अल्लाह यजअला अल्लाह यजअला युरीदुल्लाहु अल्ला यजअला अल्ला यजअला लहुम लहुम अल्ला यजअला लहुम यजअला लहुम
حظا في الآخرة حظا في الآخرة حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ولهم عذاب عظيم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان إن الذين اشتروا إن الذين اشتروا الكفر إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان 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 لن يضروا الله لن يضروا الله شيئا لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين ولا
يحسبن الذين كفروا كفروا أنما أنما نملي لهم نملي لهم خير لأنفسهم خير لأنفسهم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إنما نملي لهم نملي لهم نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين عذاب مهين ما كان الله ما كان الله ليذر المؤمنين झटके के साथ मुमिनीन लियज़रल मुमिनीन अला अला
ما أنتم على ما أنتم عليه حتى حتى يميز زالان زبر زل يميز الخبيث يميز الخبيث من الطيب وما كان الله وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا बोलने के साथ وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم
फलकुम अजरुन अज़ीम वला यहसबन्नल्लज़ीना, यहाँ पे ये लफ्ज हमने पढ़ दिया पहले, वला यहसबन्नल्लज़ीना यबखलूना, यबखलूना बिमा आताहुमुल्लाहु, बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, मिन फज़लिही हुवा खैरल लहुम, हुवा खैरल लहुम बल हुआ, बल हुआ शर्रुल लहुम, शर्रुल लहुम बल हुआ शर्रुल लहुम सयुतव्वकूना, सयुतव्वकूना सयुतव्वकूना मा बखिलू बिही, मा बखिलू बिही यौमल क़ियामती, यौमल क़ियामती वलिल्लाहि, वलिल्लाहि मीरासुस समावाति, तुस्सा, तुस्सा, यहां पे सीटी नहीं, यहां पे सीटी होगी, तुस्समावाति मीरासुस समावाति, वल अर्द,
वल अर्द वल्लाहु वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। नाज़रीन, सूरत आले इमरान के 18 रुकू मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरत आले इमरान का रुकू नंबर 19 पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج